يا رايح روح اسبقني أرض الأحلام وقول لي أرض الأحلام تاخدني معاك الله يخليك وصلني. دي كانت كلمات الإعلان عن مسار حلقتنا لما بدأوا يبنوه في نهاية الثمانينات وبداية التسعينات. هنزور مع بعض النهاردة أرض الأحلام أو دريم لاند، فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ رحلتنا مع بعض من هنا من طريق الواحات واحنا في اتجاه مدينة 6 اكتوبر ورايحين على دريم لاند، وعلى شمالنا حي الاشجار ومن بعده على الشمال بيكون في مدينة الفردوس، واللي بيكون قدامها على طول دريم لاند مسار حلقتنا النهاردة. اول حاجة بتقابلنا من معالم دريم لاند هو فلاجز مول اللي باين على يمنا دلوقتي، وهو فيه مجموعة مطاعم وكافيهات وقعدات لطيفة، وفيه سوبر ماركت سعودي ومجموعة محلات تانية. الطريق اللي احنا فيه هو اللي بيوصلنا للواحات البحرية، وبنقابل فيه سوق الجملة ومدينة الإنتاج الإعلامي ومول مصر والنايل سات ونادي وادي دجلة ومجموعة من الكومباوندز كده، ومنه بنوصل لمدينة 6 أكتوبر ومحور 26 يوليو. دخلنا يمين كده عشان نشوف المول عن قرب شوية. بصراحة يمكن تصميم مميز جدا للمول، وشكل القبب دي بتميز دريم الصراحة، وهتلاحظوا ده لما ندخل جوه. سعودي اهو قدامنا، وموجود هنا كمان بيتك وساليسو كوري وبنك اسكندرية ومجموعة مطاعم وكافيهات تانية. المكان هنا خروجه وقعدة حلوة لسكان المناطق المحيطة هنا زي حدائق الأهرام وحي الأشجار والفردوس ودريم لاند طبعا. وفي ناس بيحبوا المكان هنا وبيجوا من أماكن تانية بعيدة يخرجوا هنا. هتلاحظوا واحنا ماشيين ان في بعض التكسير والردش في المنطقه اللي احنا فيها، وده بسبب ان الطريق هنا حصل له توسعه كبيره وما زالت عمليات الضبط ما انتهتش لسه. الطريق اللي احنا فيه هو اللي بناخده واحنا داخلين على دريم بارك مدينه الملاهي، واللي يمكن كانت ليها الرياده في فتره من الفترات. دريم بارك من واحدة من أكبر مدن الملاهي في مصر والشرق الأوسط، وهي واحدة من مشروعات أحمد بهجت، وافتتحت سنة 1999، وهي تعتبر جزء من دريم لاند أو جزء من الخدمات اللي موجودة جوه دريم لاند. زي ما حضراتكم شايفين السهم بيقول لنا إن هو ده الطريق اللي هناخده وإحنا داخلين على دريم بارك. يمكن في مننا كتير فاكر كلمات الإعلان اللي كانت بتقول في دريم بارك ومن على الباب دوبي قبلك بالترحاب، واللعبة تلف ودوبي معاك ولما تنزل يستناك. دوبي ده كان الشخصية المجسمة كده المشهورة لمدينة الملاهي اللي هي دريم بارك. احنا كده على يميننا فلاجز مول، والطريق زي ما حضراتكم شايفين اللي احنا ماشيين فيه ده هو مدخل دريم بارك. لو كملت على طول هتعدي بوابة وهتدفع ثمن الركنة وهتركن وتنزل تستمتع بيوم جميل جوه مدينة الملاهي. زي ما حضراتكم شايفين يمكن باين قدامكم هو بعض الألعاب اللي موجودة جوه دريم بارك على بعد. احنا بنلف دلوقتي، وزي ما حضراتكم شايفين الجزء اللي قدامكم ده هو امتداد مول عريض كده، موجود فيه مجموعة كبيرة من المحلات، وبالذات محلات الأساس عشان تخدم دريم لاند وتخدم المنطقة السكنية بشكل كبير. يمكن أنا يعني أعتقد إن في بعض المحلات قفلت دلوقتي، لكن هو عموما من المولات اللي كانت مشهورة في وقت من الأوقات. وكان في سينما برضو مقفولة دلوقتي قلت لكم عليها اللي هي كانت اسمها سينما دريم. زي ما حضراتكم شايفين ادي كان قدامنا بيتك وكان سعودي، وزي ما حضراتكم شايفين ادي في نافوره كده، والقعدات اللي موجوده قدام حضراتكم ممكن تستمتعوا بيها في خروجه لطيفه جدا في المكان اللي احنا موجودين فيه. طبعا عشان جو 6 اكتوبر بيبقى جو رائع جدا، فالمكان هنا كمان الجو فيه بيبقى نقي جدا بالذات في اوقات الصيف. هننتقل من هنا لبوابه دريم لاند. احنا دلوقتي في الطريق الجانبي لطريق الواحات او طريق الخدمة، وادي قدامنا بوابة دريم لاند رقم 2، وهي من البوابات الرئيسية وهي البوابة اللي جنب النادي مباشرة. والطريق اللي بتاخده اول ما بتخش من البوابة من هنا بيبقى اسمه طريق انور السادات. هنكمل طريقنا بعد البوابة وهنشوف بعض المعالم قبل ما ندخل من بوابة 3. ويمكن الأضواء الكاشفة اللي باينة دي خاصة بنادي دريم واللي اسمه حاليا نادي بيجاسوس. والنادي زي ما حضراتكم شايفين موقعه مميز جدا، والجو هنا عموما في اكتوبر جو نقي ومميز، وهتحس ان انت جوه النادي. هو الجو عموما بيساعدك على ممارسة الرياضة. نادي مساحته كبيرة جدا، واشتراك النادي من الشروط اللي لازم تبقى موجودة ان العضو يكون معاه مؤهل عالي ويعدي مقابلة شخصية، وممكن تبيع او تتنازل عن العضوية لحد تاني مقابل 25% من سعر العضوية، وبتكون رسوم تنازل للنادي. النادي هتلاقي جواه ملاعب كرة قدم وحمام سباحة أولمبي، وكمان في نادي للفروسية وتدريب الفرسان والخيول، وملاعب تانية لكل الألعاب وأماكن لألعاب الأطفال.
الجزء الخاص بجولف دريم لاند موجود ورا النادي مباشرة، واللي يمكن كانت من أوائل ملاعب الجولف اللي اتعملت في مصر في منتجع دريم لاند للجولف والتنس. طبعا موقع ملاعب الجولف موقع منه ممكن تشوف أهرامات الجيزة، والحفر نفسها سموها أسماء فرعونية زي رمسيس الأول. كان على يمنا ولسه معديين عليه دلوقتي مسجد آل بهجت اللي هو منشئ مدينة دريم لاند. من خلال ما شفنا الجزء ده ولسه ما دخلناش حتى جوه دريم لاند، بنتخيل ان احنا مش في كومباوند، احنا في مجتمع عمراني متكامل. يعني مدينة سكنية موجود فيها مول، موجود فيها نادي، وموجود فيها سينما وملاهي وملاعب جولف. لا، وكمان موجود جوه المجتمع العمراني ده زي ما هنشوف دلوقتي 3 أو 4 فنادق عالمية، وكلها فنادق مميزة جدا. فندق سويس ان، ومنتجع بيراميدز جولف، وفندق هيلتون بيراميدز جولف، وكمان فندق هيلنان دريم، واللي هو يمكن قريب من دريم بارك. المكان هنا والطريق هنا من 20 سنة كانت منطقة صحراوية، وكانت دريم لاند يمكن هي بدايات التنمية والعمران الحقيقي في المكان هنا، وهي اللي عملت طفرة في شكل العمران وفي سرعته، ويمكن ادت شهرة كبيرة لمدينة 6 أكتوبر وقتها. زي ما حضراتكم شايفين بقى موجود على يمنا دلوقتي ادي بقى فندق هيلتون دريم، زي ما حضراتكم شايفينه قدامكم، او هيلتون بيراميدز جولف اللي هو موجود في دريم لاند. احنا لسه هنكمل طريقنا في الطريق كده، وهنسرع الصورة شوية بحيث ان احنا نوصل للطريق اللي هيدخلنا بقى مباشرة على البوابة رقم 3 عشان ندخل نتفرج على دريم لاند، ومازال عمليات التطوير والأراضي اللي فاضية موجودة في دريم لاند. خلاص بقى احنا داخلين على بوابة رقم 3 في دريم لاند، وهندخل ونتفرج على المجتمع السكني الرائع، واللي كان يمكن طفرة وقت إنشائه، حتى إن هم سموه أرض الأحلام. شكل ما كانش المصريين معتادين عليه في السكن في الوقت ده، وما كانش نمط الكومباوند منتشر زي دلوقتي. كانت المساكن عبارة عن عمارات في المناطق والأحياء السكنية، بتختلف في درجة الرقي والفخامة من حي لحي ومن مبنى لمبنى. يعني يا إما عمارات أهالي أو شركات عقارات بتعمل مشروع كبير لعمارات متشابهة ولكن بيكون مفتوح. احنا جرينا الصورة شوية وبقينا موجودين دلوقتي بالفعل على المدخل الخاص بدريم لاند، وهندخل مباشرة من البوابة رقم 3. والفعل دخلنا اهو، واول ما بندخل من هنا بيكون على شمالنا مدرسة الشويفات الدولية، وهي عبارة عن مجموعة من المدارس الدولية في مختلف بلاد الشرق الاوسط، وكانت اول مدرسة منهم في لبنان، وبعدين امتدت في الخليج وفي معظم الدول العربية، وكان ليها فرع في انجلترا ولكن كانت مدرسة صيفية. على يميننا بقى نمط مهم من انماط البنى في دريم لاند، وهي عمارات متسمية عمارات الإيميرالد. يعني نمط البنى والألوان والقباب يعني مديها شكل فخم كده، وبصراحة الألوان اللي موجودة في العمارات جوه دريم بصراحة برضو من الحاجات المميزة. احنا ما زلنا ماشيين جوه دريم لاند، وزي ما حضراتكم شايفين كده بتتفرجوا على شكل المدينه من جوه. وزي ما حضراتكم شايفين انتوا هتلاحظوا بقى جوه دريم لاند ان يمكن مش كلها اتعملت بالانترلوك اللي احنا ماشيين عليه دلوقتي، في اجزاء ما زالت هتتعمل بالانترلوك في مستقبلا، ولكن نسبه التشجير ونسبه النخيل معقوله جدا جوه دريم لاند، بل في بعض الاماكن هي كمان نسبه التشجير كبيره بشكل واضح. عايز اقول لكم ان احنا دلوقتي بقى طالعين كده على ميدان، وفي الميدان ده زي ما حضراتكم هتشوفوا كده في السنتر الغربي، والسنتر الغربي ده منطقه فيها مجموعه من الخدمات اللي موجوده في دريم لاند. يعني صيدليات مصر زي ما حضراتكم شايفين، واحد بتاع خضار وفاكهه موجود على يميننا، ومطاعم وسوبر ماركت وكوافير وكافيهات. والسنتر ده هو اللي بيخدم منطقه العمارات اللي وراه، وكمان بيخدم منطقه التاون هاوس اللي قدامكم دلوقتي اهي، ومنطقه فيلات كده. وبيخدم عموما اي حد عايز يجي بعربيته ويشتري اي حاجه من المول ده، ممكن يجي ويشتري منها الحاجات اللي ممكن يحتاجها. الشارع اللي في وشنا على طول ده هو اللي بيودينا لفيلات الزيرو لوت ومجموعه فيلات تانية في دريم لاند، وهنزوره خلال رحلتنا النهارده. لسه بنلف في الميدان وقدامنا مدارس الشويفات، ويمكن واضح ان في لسه مجموعه اراضي فاضيه في دريم ما اتبنتش ولسه ما حدش استخدمها، وهي يمكن اللي بتفصل ما بين دريم لاند ومول مصر. قدامنا النمط المعماري المميز لعمارات الإيميرالد، وبتكون مجموعة عمارات وفي وسطهم حمام سباحة ولاندسكيب كتير. والعمارات هنا مرتفعة ومساحات الشقق مختلفة حسب الرغبة، وبتبتدي من 148 متر. كمان شكل المساجد مميزة جدا في دريم، من الحاجات اللي هتلفت نظرك جدا وانت بتزور دريم. والمسجد اللي موجود على يميننا دلوقتي هو مسجد المروة.
احنا بنكمل طريقنا جوه دريم لاند، واحنا كده بقينا ما بين امتداد عمارات الاميرالد اللي على يميننا وفيلات التاون هاوس اللي موجوده على شمالنا، وشايفين الاهتمام بالخضره والمساحات اللي مزروعه والنخيل بشكل كبير جوه دريم لاند. على يميننا كمان دلوقتي في الجزء ده مستشفى دريم لاند اللي موجوده جوه المدينه بالفعل. ولسه بنكمل طريقنا جوه دريم لاند، المدينه اللي فتحت الباب قدام اعمار مدينه 6 اكتوبر كلها، واللي كانت مجرد صحراء في وقت من الاوقات. حكاية دريم لاند كانت حلم من أحلام رجل أعمال مصري اسمه الدكتور أحمد بهجت، وفعلا قدر إنه يحققه. وكانت دريم لاند من أول المشروعات العقارية اللي بتتعمل في الجزء ده من محافظة الجيزة. ومساحة دريم لاند حوالي 2000 فدان، وكان هدف المدينة إنه يكون فيها حوالي 40 ألف شقة أو مسكن عموما، شقة وفيلات وده على 20% بس من المساحة، عشان بقية المساحة تتخصص للطرق والمساحات الخضراء ومناطق الخدمات. الجزء اللي على شمالنا دي منطقة أرض هيتبني عليها مجموعة أبراج، ويمكن زي ما احنا مشينا كده من عند بوابة 2 لغاية بوابة 3، وكان قبليهم الطريق الدائري. يعني واجهة المدينة عموما من بره حوالي 5 كيلو متر، وعمقها واحنا ماشيين كده حوالي 2 كيلو متر. والميزة المهمة في دريم لاند وفي أكتوبر بصفة عامة إننا هنا مرتفعين حوالي 180 متر عن سطح البحر. يعني هنا درجة الحرارة أقل بحوالي 3 درجات مئوية عن باقي مناطق القاهرة والجيزة بصفة عامة. نرجع لأحمد بهجت بقى اللي أنشأ المدينة هنا الله يرحمه. بدأ في إنشاء المشروع السكني اللي احنا فيه يمكن في أواخر الثمانينات وبدايات التسعينات، في خلال التسعينات. وبعدين أسس مدينة الملاهي دريم بارك، وبعدين عمل استثمار في مجال الإعلام. ويمكن كان هو أول واحد يأسس قناة فضائية في مصر، وكانت قناة دريم 1 ودريم 2، وده كان سنة 2001. يمكن طبعا كلنا فاكرين القنوات دي، كانت يعني ملء السمع والبصر ساعتها، وكانت هي بالفعل كانت عاملة نقلة في مجال الإعلام في مصر. وكان راس مال مشروع القنوات دي كان ساعتها ضخم جدا، وكان حوالي 40 مليون جنيه. الراجل ما اكتفاش باللي عمله في المجالات دي، سواء مقاولات وبنى وتشييد وإعلام وترفيه، لكنه اهتم بالصناعة وأسس شركة اسمها الشركة العالمية للأجهزة المنزلية لتصنيع الثلاجات والبوتاجازات والغسالات، وعمل علامة تجارية سماها جولدي، كانت مشهورة جدا في وقت من الأوقات. بل كمان كان في نادي رياضي وصل للدوري الممتاز، وهو فريق كرة القدم بتاعه، وهو كان نادي جولدي. لسه ماشيين جوه دريم لاند بنتفرج على شكل المدينه، ولا اعتقد ان في جزء كبير مننا ما دخلش مدينه دريم لاند قبل كده وما اتفرجش عليها من جوه. رغم ان انا يمكن دلوقتي احنا ممكن نطلق على مدينه دريم لاند اللي احنا ماشيين فيها بقى دلوقتي اللي هو الكومباوند العريق، يعني لان هو فعلا من اوائل الكومباوندات اللي اتعملت في مصر، الحاجات المقفوله كده على نفسها بسور زي ما حضراتكم شايفين. يمكن الجزء ده فيه اهو البلاط الخاص بالانترلوك، يعني بمعنى اصح ان الجزء ده هيتعمل انترلوك قريبا جدا، لانه يعني هو طبعا موضوع الانترلوك ده بقى منتشر في اي كومباوند، لانه بيبقى سهل جدا ان انت تفك البلاط ده، ولو كان في مثلا اي امتدادات للكهرباء او اي حاجه خاصه بالصرف الصحي او الميه، بتقدر تشيل البلاط ده وبعدين تعمل كل الشغل اللي انت عايز تعمله، وبعدين ترجع البلاط ده مره تانية بدون بقى ما تحتاج ان انت تسفلت مره تانية وتجيب اجهزه السفلته بتاعه الشوارع، وبيكون شكلها ارقى واجمل. وحتى لو حبيت تغير بعض البلاطات فهيكون الموضوع سهل جدا. حبيت ادخل بيكوا يمين كده عشان نتفرج على شكل المباني اللي موجوده في دريم لاند وشكل الشجر اللي موجود قدام المباني. صراحه هو نمط اوروبي بالفعل، السكن اللي موجود جوه دريم لاند وعماره 322 هي اللي موجوده قدام حضراتكم دلوقتي حالا. وبنلف كده حوالين العمارة وبنتفرج على شكل العماير. يمكن في برضو مجموعة من الجراشات اللي موجودة تحت العمارات هي موجودة قدام حضراتكم، لكن يمكن عموما المسافات او المساحات اللي ما بين العمارات مساحات كبيره، وبتسمح ان الناس ممكن كمان يركنوا بره الجراج زي ما حضراتكم شايفين. احنا رجعنا مره تانية للطريق هنا، والطريق اللي احنا ماشيين فيه دلوقتي ده اسمه طريق انور السادات. وزي ما بقول لكم الطريق ده لو خدناه بقى مباشرة على طول هنروح على بوابة رقم 2، وهي البوابة اللي احنا عدينا عليها في بدايات حلقة النهاردة. لو كملنا طريقنا على طول هيكون على يمنا نادي دريم لاند.
مدينة دريم لاند زي ما شفنا هي موجودة ضمن نطاق 6 أكتوبر على طريق القاهرة الواحات الصحراوي. ودريم لاند بعيدة عن الأهرامات حوالي 8 كيلو متر، ومن ناحية الشرق الطريق الدائري. ويعني أنا بس عايز أقول لكم إن إحنا دلوقتي بيقاطعنا يميننا وشمالنا شارع من الشوارع العرضية المهمة جدا جوه دريم لاند، وهو شارع الشانزليزيه. زي ما حضراتكم شايفين بقى، بعد ما عدينا الشارع مباشرة الجزء ده هو معمول بالانترلوك زي ما حضراتكم شايفين. وزي ما برضو ملاحظين ان بالفعل الالوان مبهجه جدا للمباني جوه دريم لاند، والتنوع اللي موجود في الالوان ده مديها شكل جميل. خاصه الالوان مميزه، يعني ما هياش الوان غامقه بشكل كبير او الوان فاتحه بشكل كبير، لكن الاصفر الكناري او اللون البيج الفاتح، او اللون اللي زي ما حضراتكم شايفينه كده يمكن المايل للبرتقاني شويه اللي هو الفاتح طبعا. لكن بصراحه برضو من القبب اللي قلت لكم عليها في بدايه الحلقه عامله شكل مختلف للمباني جوه دريم لاند. لو رجعنا واتكلمنا بقى بنقول ان هو دريم لاند بعيد عن الاهرامات حوالي 8 كيلو متر، ومن ناحيه الشرق موجود الطريق الدائري، ومن الجنوب طريق الواحات زي ما بدانا رحلتنا، وفي الغرب هتلاقي مول مصر، وبعديه على طول بيكون طريق وصل الدهشور اللي بتوصلنا لميدان جهينه وتوصلنا لمدينه الشيخ زايد. زي ما حضراتكم شايفين كده انا هلف وهنرجع مرة تانية عشان ندخل كده في أعماق دريم لاند ونتفرج على شوارعها. الشارع اللي في وشنا على طول ده هو اللي فيه استوديوهات دريم، لأنه زي ما كنت بقول لكم على قناة دريم واحد ودريم اتنين، هي ما كانتش بتطلع من مدينة الإنتاج الإعلامي، كانت البرامج بتاعتها بتتصور هنا في دريم، وكان في خط فايبر كده بينقل الإشارة من هنا لغاية النايل سات اللي موجود برضو في طريق الواحات. كان الموضوع أفضل، وكان يعني زي ما قلت لكم كانت من القنوات اللي كان ليها نسبة مشاهدة عالية جدا، وهي قناة دريم واحد ودريم اتنين، وكان ليها سبق وريادة زي ما كان الكومباوند اللي احنا فيه ليه السبق والريادة في موضوع الأماكن المقفولة. يعني كان كمان القنوات دي كان ليها السبق والريادة. برضو دخلت معاكم يمين عشان نتفرج على نمط تاني ولون تاني من ألوان المباني اللي موجودة جوه دريم، واحنا قدام عمارة 748 هنلف حواليها كده ونرجع مرة تانية عشان نتفرج على عدد كبير من الشوارع اللي جوه دريم لاند. يمكن انت حاليا لو رحت دريم لاند هتحس قد ايه موقع المدينة حاليا بقى موقع مميز جدا. يمكن كان الموقع ده زمان كان بعيد لما ما كانش فيه محور 26 يوليو، ما كانش فيه الطريق الدائري، وما كانتش الطرق متطورة زي دلوقتي. لكن حاليا دريم لاند بقت وكأنها في وسط البلد، جنبها مول مصر، وقدامها مدينة الانتاج الاعلامي، وقدامها سوق الجملة الخاص ب 6 اكتوبر. يعني موقع مميز بشكل كبير. زي ما حضراتكم شايفين اهو القبب اللي موجودة بتاعت المساجد اللي موجودة جوه دريم لاند، كان كل مسجد كده مدهون بلون مختلف، وبرضو من الالوان، يعني كل المساجد الوانها مبهجه وجميله. هندخل مباشره بقى من الشارع اللي جاي يمين كده وهو شارع الشانزليزيه عشان نزوره ونشوف الخدمات اللي موجوده جواه. واوله كده وعلى ناصيته موجود زي ما حضراتكم شايفين مول من المولات الخدميه اللي موجوده هنا جوه دريم لاند. موجود فيه محلات اسماك وصيدليه وكافيه ومحلات ملابس، يعني بحيث ان اللي عايز يكتفي بالخدمات اللي موجوده في دريم يقدر يعمل كده. لكن طبعا يمكن معظم سكان دريم بداوا يتعاملوا بشكل كبير مع مول مصر المجاور تماما لدريم، واللي هتلاقي فيه كل حاجه تقريبا. لسه بنتكلم عن الخدمات واحنا لسه في شارع الشانزليزيه، وقدامنا خدمه تانية جوه الكومباوند وهو مدارس دريم للغات، وقدامها هنلف حوالين الميدان اللي احنا موجودين فيه، وهنشوف ان قدام المدرسه دي مدرسه دريم للتربيه، هي المبنى اللي قدامكم ده، وهي مدرسه دريم للتربيه النموذجيه، ومدرسه لذوي الاحتياجات الخاصه وصعوبات التعلم. يعني خدمه فعلا هايله جدا جوه دريم لاند. احنا بنلف بقى دلوقتي ولسه هنمشي في اعماق شوارع دريم لاند، وهنتفرج لسه على انماط مختلفه من المباني، وهنتفرج على شوارع دريم لاند بشكل موسع في رحلتنا النهارده. يمكن دريم لاند كانت اعلاناتها كتير جدا، وخاصه ان يمكن الدكتور احمد بهجت كان عنده رؤية كده ان هو لما فتح القناة دريم واحد وقناة دريم اتنين كان عنده رؤية ان هو يكتفي فقط بالقناتين دول، لانه طبعا كانت نسبة المشاهدة بتاعتهم عالية، وكان بيكتفي فقط بان هو يعرض عليهم اعلانات المشروعات الكتيرة بتاعته الخاصة بدريم بارك او دريم لاند اللي احنا موجودين فيه، او مشروعات اللي هو ماركت جولدي اللي قلت لكم تلفزيونات وثلاجات وغسالات. ويمكن اعلاناتها كانت اول اعلانات غزلت احلام الناس في انهم يسكنوا في كومباوند بحراسه ومكان مقفول وخدمات داخليه، وده زي ما قلت لكم كان نمط مش معتادين عليه في مصر بشكل كبير.
زي ما حضراتكم شايفين احنا الشارع اللي موجودين فيه ده اسمه شارع استوديو دريم، وهندخل مباشرة شمال كده وهنرجع ونلف جوه دريم او ارض الاحلام. وزي ما بقول لكم كده هي غزلة احلام الناس، وبالفعل سموها ارض الاحلام. وموجود قدام حضراتكم الكنيسة الرئيسية اللي موجودة هنا جوه دريم لاند. وكان من ضمن نطاق المدينة أو مدينة دريم لاند مدينة الملاهي العملاقة دريم بارك، واللي برضو لو رجعنا بالذاكرة لورا هي كانت أول مدينة تشتغل بفكرة إنك تدخل وتلعب ألعاب كتير بنفس التذكرة لغاية ما تتعب. يعني كان الشعار حتى بتاعها كان ليه تلعب مرة لما ممكن تلعب مليون مرة. احنا كنا اللي يفتكر كان في مدينة ملاهي كوكي بارك وفي مدينة ملاهي السندباد، كنت بتدخل تدفع لهم تذكرة وبعدين تدخل. كان كل لعبة بقى ليها سعر مختلف. كانت طبعا السعر كان قليل، ما كانش غالي ساعتها، لكن كنت بتدفع لكل لعبة. يعني كنت ممكن تدخل المدينة الملاهي وما تلعبش نهائي وتدفع تذكرة الدخول فقط ساعتها. لكن دريم بارك ما كانتش بالشكل ده، وكان يمكن انا افتكر ان التذكرة الاولى لدريم بارك كانت ب 39 جنيه على ما اتذكر، كان رقم كبير ساعتها. لكن كنت تدخل فعلا وتلعب مجموعة كبيرة جدا من الالعاب. وكنا طبعا عشان يعني ناخد حقنا بالتذكره اللي دفعناها كنا بنلعب عدد كبير جدا من الالعاب، حتى لغايه ما كنا بنصدع، وكنا بناخد اليوم من اوله لغايه ما مدينه الملاهي تقفل. احنا لسه بنلف حوالين المباني اللي موجوده جوه دريم لاند، وكنا قدام مبنى 715 ولسه موجودين في نطاق. انا بحاول ان انا اوريكم شكل المباني اللي موجوده بشكل موسع بحيث ان احنا ناخد فكره عن دريم لاند. واللي ضمن النطاق بتاع دريم لاند فيه فندق هيلتون وفندق سويس ان وفندق هيلنان دريم، يعني مجتمع سكني وعمراني متكامل. الدكتور احمد بهجت واللي كان ليه الفضل في انشاء مدينه دريم لاند كان متخرج من كليه الهندسه جامعه القاهره من هندسه الاتصالات والالكترونيات، وكان معيد بالجامعه، وسافر امريكا سنه 78 وخد البكالوريوس سنه 79 والدكتوراه سنه 82. وساعة ما كان بيدرس في أمريكا اخترع جهاز منبه بيحسب أو مواقيت الصلاة في أي بلد في العالم واتجاه القبلة من خلال خطوط الطول والعرض. وكان ساعتها كمان بيشتغل جنب دراسته عشان الشغل يساعده على مصاريف الإقامة. احنا لسه موجودين جوه دريم لاند، وعايزين نقول ان المدينه مصممه بطرق رئيسيه عرضها 30 متر، وطرق فرعيه عرضها 20 متر، وطرق جانبيه عرضها 15 متر، وموجود في كل طريق اماكن لانتظار العربيات. وشبكه الطرق مرتبطه بخمس طرق رئيسيه بتوصل لخمس مداخل للمدينه على طريق الواحات. احنا رجعنا مره تانية كده على طريق انور السادات وبنلف جوه دريم لاند، وهدخل نتفرج برضو على نمط مختلف، وهتشوفوا ان في تباين في اشكال العمارات وفخامه ورقي العمارات اللي موجوده جوه دريم لاند، وفخامه ورقي حتى الفيلات اللي موجوده جوه دريم لاند، بحيث ان يكون في انماط مختلفه وباسعار مختلفه، بحيث ان ممكن يشتري او يسكن جوه دريم لاند طبقات مختلفه. وان كان دلوقتي طبعا كل شيء غلي، والاسعار حاليا اللي موجوده جوه دريم لاند عليت بشكل كبير زي ما عليت في عدد كبير جدا من التجمعات السكانيه اللي موجوده في مناطق جديده زي التجمع وزي العاصمه الاداريه الجديده. هننتقل بقى من الجزء اللي احنا فيه عشان نروح نزور مكان تاني. احنا رجعنا مره تانية عند الميدان اللي كان موجود فيه السنتر الغربي، وهو موجود على شمالنا دلوقتي. وزي ما قلت لكم في بدايه الحلقه احنا هندخل كده من الشارع اللي على يميننا دلوقتي عشان نزور منطقه تانية، وهي يمكن منطقه معظمها منطقه فيلات اللي موجوده جوه دريم لاند. وعلى يميننا مباشره هي منطقه التاون هاوس اللي موجوده جوه دريم لاند. ومن بعديها على طول بنروح ونشوف مجموعه من المشاريع او مجموعه من الوحدات السكنيه والفيلات اللي موجوده جوه دريم لاند زي الزيرو لوت اللي كنت قلت لكم عليها. ولو اتكلمنا عموما عن التقسيم اللي موجود جوه دريم لاند، عايزين نقول ان تقسيم الدريم لاند متنوعه ومختلفه. يعني موجود جوه دريم لاند عمارات الاميرالد اللي احنا شفناها في بدايه الحلقه، وفي منطقه فيلات الجولف والجولف الجديد، وفي منطقه فيلات الزيرو لوت وهي فيها فيلات متوسطه المساحه، وفي منطقه التاون هاوس ودي فيلات صغيره، وفي كمان منطقة الجولف أو الجولف 3 والفرسان ومنطقة الاستوديو.
ومنطقة أراضي العائلات، ودي مخصصة للناس اللي هم بيحبوا بقى يبنوا عمارات خاصة بيهم حسب المساحة والشكل اللي بيحبوه، لكن طبعا بتكون مرتبطة بمجموعة من القواعد عشان ما يكونش الشكل شاذ عن شكل الكومباوند بشكل عام. احنا دخلنا اهو زي ما حضراتكم شايفين وبنلف بقى، وزي ما حضراتكم شايفين طبعا ارتفاعات المباني هنا قليلة لان احنا في منطقة الفيلات جوه دريم لاند، وهتلاقوا في وسطها مجموعة تانية من العمارات، يعني في تنوع كبير زي ما حضراتكم شايفين جوه دريم لاند. لكن لو اتكلمنا عموما عن ثقافة السكن في كومباوند، يعني في بعض الخبراء بيقولوا ان ثقافة السكن في كومباوند دي عملت فجوة كبيرة بين الناس، وعملت تباعد بين الجيران، وانها ثقافة بعيدة عن العادات المصرية، وانها خلت الناس تعيش جوه فقاعات، وان الموضوع ده لازم يتغير بشكل او باخر. لكن رغم كل الكلام اللي انا قلته ده، الموضوع بيزيد وبينتشر بشكل اكبر، واقبال جانب كبير من المجتمع على السكن جوه كومباوند بيزيد بشكل كبير، وخاصة الطبقات الاكثر غنى بيحسوا ان هم يعني بيمتلكوا قدر من الهدوء والخصوصية، ويعني المميزات الكتيرة اللي موجودة في الكومباوند. طب هل الكومباوند بالفعل ليه مميزات؟ بالطبع الكومباوند ليه مميزات، ولكن برضو ليه بعض العيوب. المميزات اللي موجودة في الكومباوند هي الحراسة ووجود الأمن بشكل كبير، وده يمكن بيحمي نفسك وولادك وممتلكاتك. تاني حاجة هتلاقي زي ما حضراتكم شايفين كده تنوع أشكال والأحجام طبعا بتاعت الوحدات السكنية، يعني جوه الكومباوند هتلاقي كل واحد هيلاقي اللي يعجبه. تالت حاجة طبعا الرقي والجمال والأشكال المختلفة للعمارات والمباني والوحدات، وده يمكن الشركات المعمارية أو المطورين العقاريين يعني بيتنافسوا في ده بشكل كبير. يمكن رابع حاجة كمان الخدمات وتوفر كل حاجة جوه الكومباوند زي النوادي والمولات والمحلات والمستشفيات والمدارس وحاجات تانية كتير. ويمكن كمان المساحات الخضراء واللاندسكيب والنخيل والزهور، وكل شركة بقى وإبداعها في المجال ده. واللي يمكن لسه كنت بتكلم عليه بقى طبعا الهدوء والخصوصية، من غير ما تلاقي مشاكل وضوضاء. وفي بعض الكومباوندات بتوفر مواصلات جوه الكومباوند نفسه، وفي كمان بعضها بتوفر مواصلات ما بين الكومباوند وبعض المناطق التانية. احنا هنسيب بقى المنطقة اللي احنا موجودين فيها، وهنرجع عند البوابة اللي دخلنا منها عشان نخرج من دريم لاند. رجعنا للجزء ده وما زالت منطقة الفيلات موجودة على يمنا، وهندخل شمال من هنا وهنرجع مرة تانية على نفس الطريق اللي دخلنا منه، وهنخرج من بوابة رقم 3 وهنمشي كده لغاية مول مصر عشان اوريكم المسافة الصغيرة اللي ما بين دريم لاند وما بين مول مصر، وزي هي مسافة قليلة جدا، وزي هي حية المنطقة هنا اكتر واكتر بعد ما بقى في مجموعة كبيرة جدا من الخدمات زادت في المنطقة اللي موجودة فيها دريم لاند. لكن زي ما كنا بنتكلم عن المميزات اللي موجودة بالنسبة للكومباوند، فبرضو أكيد الكمال لله وحده برضو في بعض العيوب، زي البعد عن وسط البلد في معظم الكومباوندات والبعد عن المناطق الحية. لكن يمكن مع الزمن العيب ده قل، لأن عدد كبير من الكومباوندز بقت موجودة جوه المناطق السكنية بشكل عام. العيب الأكبر واللي مستمر وبيزيد هو أسعار البيع جوه الكومباوند، يعني مصاريف أو سعر الوحدات السكنية هنا كبيرة جدا، وهتلاقي ان هي بتزيد بشكل اكبر بكتير من العمارات الاهالي مثلا اللي موجودة في مناطق تانية، الا اذا كان المنطقة هي مميزة بشكل اكبر. كمان مصاريف الصيانة الناس بتشتكي منها جدا، واللي بتزيد سنة عن السنة اللي قبلها، دي برضو من العيوب اللي موجودة جوه اي كومباوند. لكن طبعا لو الواحد بيتمنى، فبنتمنى ان كل المشاريع الجديدة تبقى بالشكل ده، ولكن ممكن تبقى المشروع بالشكل ده ولكن مع بقائها مفتوحة. تحاول تحسن المشاريع القائمة، تدهن العمارات، تغير وتحسن الواجهات، وتعمل تغيير للأرصفة، وتزود نسبة التشجير، لأن نسبة التشجير ونسبة الخضرة مهمة جدا جدا جدا. وطبعا مع التعاقد مع شركات نظافة والاهتمام بالنظافة بشكل عام للأحياء والمناطق القديمة، هيخليها ترجع لرونقها وبهائها وجمالها، واللي عدد كبير جدا من الناس بيحبوا ان هم يسكنوا فيها.
احنا خارجين مباشرة كده من بوابة رقم 3، وقلت لحضراتكم هنطلع على طريق الواحات، ومن طريق الواحات هندخل على طريق الخدمة عشان نتفرج كده على مول مصر عن قرب. وطبعا عشان الحلو مش ممكن يكمل والكمال لله وحده برضه، ففي بعض العيوب اللي يمكن مشتركة مع بعض الكومباوندات في دريم لاند، وفي بعضها منفرد بيه دريم لاند. ولو سألت الناس اللي ساكنة في دريم لاند هتلاقي جزء من العيوب دي موجودة جوه دريم لاند، زي بيقولوا مثلا زي ارتفاع رسوم الصيانة، ودي من العيوب المشتركة، وارتفاع أسعار المية والكهرباء، وإن نسبة النظافة يمكن بيقولوا إن هي مش على الوجه الأكمل، وزيادة في نسبة كلاب الشوارع. احنا خرجنا بالفعل من دريم لاند، وزي ما حضراتكم شايفين لسه في أراضي فيها مجموعة من الإنشاءات، لسه المنطقة عموما يعني بيعاد صياغتها بشكل كامل. عشان كده هتلاقوا زي ما بقول لكم في نسبة رتش، وفي نسبة من الرمال والأحجار اللي موجودة. احنا خرجنا بالفعل كده على طريق الواحات، واللي يمكن كان لينا رحلة جوه الطريق ده، وشفنا قد ايه الطريق ده طريق حيوي، وقد ايه مليان معالم ممكن تستدعي الفيديو ده وتتفرج عليه من فيديوهات القناة. وشفنا موجود في بداية الطريق كده من ورا فيه بتلاقي حدائق الأهرام، وبعديها بتشوف الطريق الدائري، ويكون على شمالنا حي الأشجار ومدينة الفردوس ودريم لاند اللي كانت مسار حلقتنا النهاردة. وبعد كده بتلاقي سوق الجملة أو سوق الخضار والفاكهة الرئيسي اللي بيخدم مناطق كتير جدا من القاهرة الكبرى، وموجود في 6 أكتوبر. وبعديه بتلاقي مدينة الإنتاج الإعلامي، وقدامها مباشرة مول مصر اللي يمكن باين من على بعد زي ما حضراتكم شايفين اهو. وزي ما قلت لكم احنا زي ما خرجنا من دريم لاند هنروح من دريم لاند مباشرة على مول مصر ونتفرج عليه. ودخلنا كده من طريق الخدمة أو الطريق الجانبي الخاص بطريق الواحات، واللي بتوصلنا للواحات البحرية. لو كملنا طريقنا على طول هيكون في مدخل للحي المتميز والسياحية اللي موجودة في 6 أكتوبر، وبيكون في مدخل كمان على محور 26 يوليو، وهو اللي بيدخلنا مدينة 6 أكتوبر بأحيائها المتسعة وبجوها الجميل. احنا ما زلنا ماشيين زي ما حضراتكم شايفين، ويمكن الكوبري اللي موجود قدام حضراتكم من بعيد ده هو كوبري يوتيرن كده. لو انت عايز ترجع بقى على طريق الفيوم بتطلع من الكوبري ده وتلف فوق طريق الواحات وتنزل مرة تانية على الناحية التانية وتروح في اتجاهك لطريق الفيوم. احنا هنفضل ماشيين زي ما حضراتكم شايفين. وفي جزء خاص بدريم لاند، وهو الجزء اللي اسمه ليك دريم او دريم ليك، وهو اللي موجود هو كومباوند كده موجود ليه مدخل او طريق على ايدينا اليمين قبل مول مصر مباشرة. بندخل من هنا وبندخل على الكومباوند، اظن ان هو كان كمان ليه مدخل من جوه دريم نفسها. هنفضل ماشيين وزي ما بقول لكم بنتفرج على خدمه مميزه جدا، واللي يمكن معظم سكان دريم دلوقتي بقت جزء كبير من رحلاتهم او خروجاتهم موجوده جوه مول مصر، وجزء كبير من الاحتياجات اللي بيحتاجوها بييجوا يشتروها هنا من مول مصر. مول طبعا من المولات يعني المشهوره جدا، واللي عدد كبير من سكان مصر بيجي يزور المول ده. وبعديه مباشره بيكون في طريق وصل الدهشور. لو كملناها على طول بنروح على ميدان جهينة، وبيكون كمان هناك في مول العرب من المولات الكبيرة والمشهورة برضو زي شهرة مول مصر. وزي ما بقول لكم كده عموما مدينة 6 أكتوبر هي من المدن القديمة، ولكن نسبة الخدمات اللي موجودة في 6 أكتوبر ونسبة الخدمات اللي موجودة في نطاق مدينة 6 أكتوبر نسبة عالية جدا. دي مول مصر وادي البوابات. وممكن تدخل برضو هنا طبعا ليه مجموعة كبيرة من المداخل، من ضمنهم المدخل اللي حضراتكم شايفينه على يميننا دلوقتي. بتنزل كده وبتركن العربية وبعدين بتدخل المول، سواء كان في الدور العلوي أو في الدور الأسفل. يعني أتمنى أن رحلتي النهاردة اللي كانت موجودة جوه دريم لاند تكون عجبتكم. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو، لأن ده شيء مهم جدا تعمل لايك للفيديو. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.